السلام عليكم يا اغلى متتبعين، عواشر مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والعافية وبزياده الرزق. هذا النهار ان شاء الله بغيت نشارك معكم الزميطه او السفوف ديالي كيفاش تندير لها. هذا ها هو كاوكاو شديتو، كاوكاو الاحمر، درتو في الفران، قليتو، نقيتو، عاود قليتو في الزيت وطحنتو. 2 كيلو ديك ديال الكاوكاو، تما كيلو ديال الجنجلان منقي مغسول محمر. هنايا عتاني الجنجلان 2 كيلو اخرى تا هو منقي محمر مغسول ومطحون مزيان. تما اللوز شديتو غير مسحتو ودخلتو الفران، حمرتو وطحنتو. تما كاوكاو كيلو هذا كيهرمشتو، نفس الشيء درت له بحال الاخر هو هرمشتو. تما النافع البلدي والرومي والبستاني بثلاثة درتهم، نقيتهم حتى هما وطحنتهم مزيان. القرفه، المسكه الحرة حتى هي طحنتها بشوية سنيده. هنا سنيده انا تنطحن، ما تنديرش سكر glacé، سكر glacé ما تيجيش زوين في الزميته. هنا الزيت بغا ندير على حساب شنو يقدني. وهنا كما تلاحظوا هذه الزبدة، ذوبتها مزيان وهي اللي غنخلط بها الزميته. هانتوما كما تلاحظوا انا غنوريكم كيفاش نخلط انا الزميته ديالي. تنتمنى تعجبكم وتروق الاعجاب ديالكم. ندير هاد سميتو الصباعيات باش يمكن لينا نقيوها، عفوا نخلطوها مزيان، واخا راه يدينا نقيين مغسولين، ولكن حتى الصباعيات مزيانين نديرهم نكونوا نخلطوها باش ما تلصقش داكشي القوام والطحين في الضفار وتوسخوهم. هذه هي. دابا انا بغيت نشارك معكم الزميطه ديالي كي تندير لها، نتمنى تعجبكم. انا هنايا دايرة 3 كيلو ديال الطحين، 3 كيلو. هانتوما كندير حمرته في الدار، ها هو كذا، ما تنحمروش بزاف، تنصفرو تيولي هكاك مذهب، صافي بركة. داكشي اللي تندير تنغربلو. انا غندير فيه القوام، انا درت فيه اللوز هذاك اللي قلت لك مهرمش، غندير فيه كاوكاو حتى هو المهرمش، حيت النص درتو مهرمش والنص طحنتو مزيان. النافع، القرفه، هاد جميع النواشف غنديرهم، هذاك كيلو الجنجلان اللي خليت باش نخلطهم مزيان. تنخلطهم مزيان ويندمجوا مع بعضياتهم. هذيك الساعات غادي نجيب الزبدة والزيت. هذا كاوكاو اللي طحنته مزيان، هانتوما شوفوا كي تيتطحن مزيان تيولي معلك وتيطلق الزيت ديالو. وما تديريش الزيت بزاف، هو صافي تيطلقوا الزيوت ديالهم وصافي. والجنجلان حتى هو مطحون مزيان حتى تيطلق الزيت ديالو. وهذيك المسكه الحرة اللي دقيتها بشوية ديال سنيده. وهنا درت كيلو ديال سنيده طحنتها ودرتها، ما تنبغوش الحلاوة بزاف، درتي كيلو. دابا هادشي كله غندمجو ونخلطو مزيان كما غتلاحظوا. ديك جميع النواشف خصها تندمج مع بعضياتها. وهاد نتوما راك عارفين الزميطه خصها تدليك، راه تتسخف. كل ما دلكتي مزيان حتى هذيك الزيوت تتلقى راسها. هانتوما كتطلع تندلك مزيان، تنهز من التحت للفوق. حتى داك التحتاني تنجبدو باش الطحين يندمج مع جميع العناصر. وانتم تتعرفوا هاد رمضان تا هو هي تماره، تنوجدوا الشهيوات. ايوا نطلبوا من سيدي ربي يدخل عليكم بالصحة والعافية وبزياد الرزق وطول العمر وباش تمنيتو ان شاء الله. مثلا نحكو ما بين يديا هذاك كاوكاو الجلجلان تيبقاو يتكركبوا، مع ما تيكونوا معجنين تيبداو يتكركبوا، خصنا نطلقوهم هكاك بيدينا. تنجبد من التحت بحيث الطحين تيبقى من التحت، ما تبقى حتى شي حاجة بوحدها، كلشي يندمج. وغنضيف دابا ندير هذيك الزبدة اللي ذوبت. عاود نخلط مزيان، وهاد نشوف لا كانت واش غنحتاج الزيت ولا ما غنحتاجوش. الا كنت غنحتاج الزيت غنعاود نزيد شوية د الزيت. هي راه كل الزميته كل ما خدمتيها ودلكتيها مزيان تطلق الزيوت ديالها. هاد الزميته الواحد اللي خصو يديرها خصو يكون عنده الصحة باش يخلطها مع داك الدليك وهداك الشيء تتسخف الواحد. ايوا اللهم لك الحمد. وهي ضرورية في رمضان، راه واخا بحطات راه ما تناكلوهاش، ولكن هذيك الحطه ديالها في الطبلة راه هي حتى هي مهمة. نتمنى تعجبكم الزميته ديالي، طرق الاعجاب ديالكم. وفي الحقيقة راه جات زوينة، ما نكذبوش على الله، جات زوينة وجات المذاق مزيان. راه نتوما شفتوا ما درتش فيها الطحين بزاف، درت فيها 3 كيلو ودرت فيها القوام بزاف، يعني جات لذيذة وزوينه. دابا تنخلط هذيك الزبدة كاملة، ومن بعد غنزيد الزيت اللي خاص يجينا، حيت بها نتوما كما تلاحظوا باقا شوية ناشفة، خصنا نزيدو شوية ديال الزيت. تنهز هذاك التحتاني اللي ما قاصوش الزبدة. هانتوما زدت هذيك شوية الزيت، ما زدتوش كامل، زدت غير نصو. تنشوف ولا كان خاصني هذا غنعاود نزيد. هانتوما خص يكون عندك الكتاف لهاد الزميته، ساد ليك مزيان. تطلع هذيك التحتاني الفوق والفوقاني لتحت كما تلاحظوا. وهذيك البانيوره اللي شفتو راه انا غاسلاه مزيان بالتيد وجافيل، راه نقي وما تنديروش انا للتصبين، عندي الماكينة ديال التصبين ما تنديروش في التصبين. هانتوما كما تلاحظوا ها هي الزميته ديالنا كتخلطات مزيان. شوفي شوف كي جات معلكه، هانتوما كما تلاحظوا جات معلكه مزيان، كلها مخلطه، يعني ما بقات حتى بلاصة ناشفة او شي حاجة، كلها مخلطه. نتمنى ديروا لنا like و abonner وتشجعونا. هانتوما هذه ها هي زميتي، هي هذه انا حطيتها لكم، هانتوما غنقطعها لكم تشوفوها كيف جات. نتمنى كون كنتو حدايا كون ذوقتكم منها، راه جات غزاله وزوينه. هانتوما شو كي جات تتقطع بالطرف، غنوريكم التعليكه ديالها كي جات. هانتوما كما تلاحظوا. ايوا نتمنى تعجبكم الزميته ديالي وطرق الاعجاب ديالكم، وشكرا على المشاهدة، شكرا ديروا لنا لايك، الله يخطيكم علينا. عواشر مبروكه.